طبق تقليدي عاصمي هو سكران طايح في الدروج. طاجين القاضي وجماعته. طاجين دار عمي. طاجين تاع عين بقرة. تاع مكفن في حجر يماه. طبق مغلف في غلافه. شطيط دجاج تاعنا. اليوم هي مشلوش القسنطيني. تاع باذنجان مدربل. وصفة مخ الشيخ. والشرشم مع بوخبوز. كم صباح السفرة. اليوم السفيرية العاصمية. معدنوسية. بيضة. طاجين المدقوق. القوارط وصفة مستغنية. وصفة بربوشة بالحليب. والمبتكر بابين. بويشة أو بقشة. طاجين عويشة. وصفة الرخساس لدي. طاجين البروالي. وصفة الحميص. الطقبة تاعي. وصفة طاجين الشوا. وصفة الصفيطي. طاجين الحلو. فيها طاجين بونارين. هو طاجين محوت. الوصفة تاعنا هي المجبور. كم المزيت. اللحم كفت. ولا مومو في حجر امو. بركوكس. المفور المفور كيما راكم. هو رشتة العاصمية. طبق شخشوخ تضفر. طاجين الخرشف ديالنا هاوليك.